أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أية مثل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد أية مثل ترى تنفع تظليث نغ الصيام نغ الحج يعبد أري يخدم وين يوقع ربي هذا يخدم ديال الفعايل يحرم ربي ثقرضا يكتب يخدع ثقرضا ذي ميزان أخلف الوعد أذكر الوالدين الجيران يشتشف لك ذي ثيسا يخدع يتخل يمناث ولكن أتفض ذن زوارو غير الزليث أتفض ذي رمضان إيفان يتوزن أتفض هذه حجة ماشي بريد ماشي مشحي ماشي مرضين إنفعيت وياكين يتمثل أثين في عالم ويا يعني صبي عثابي بابيس أشيني تقصد أشيني على خطر يتمثل ديننا سيد ربنا الخالق سبحانه وتعالى شنو خدي ديفكا ولا في ديفكا باش مجرد كافي قرين من القاعة نغنيحو نقمي رازد سبحانه ماذا العشاء برمضان نغنيحو كذا وكذا غير خام ربي من بعد الباقي نقخ ما كان كيعجب لا ماشي ويلي مثل ديفكا يفكر باش يدير الصلاح ديال القاعة سيدي ربو يبغى هذا يدير هالرول اللي دوني ديال القاعينش ويتشيل لها هالرول داخل القاعينش ويتشيل لها هالرول داخل غير العبادينش يبغى ديري لهنا ديري النظام ولا شو نارشي داخل يبغى اديري النظام زدي قاعة اديري النظام غير العبادينش والسخسارة والسفسادة وكثرة وجرحانة ونقالة وصدق الوالدين وصدق والسالة الجيراني شكان يحقيك خرزة تيريستيك تحوصل وتقدر اللي من حدث والسلام إلى الغير السين الحديني كان دايل خرزة تيريستيك تحوصل كيقولنا أين كيحل الدميث أين يكون حلالة وتتسدامالة كيقولنا ماشي معنى ثورة ماشي وبعدها جهدان كتشغيلة مدن تشافي مانيش وتستن فيها غير السنقر خاميك تسنقر ضراويك أخاميك ذا بغلي غيتفنير ولا قرر لك يدرم يا الذي يدرم فلاك هذي يدرم غفراويك وذا شاد يقيم ندير ذا غبار سيدي ربي قال وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل فلا تعقلون أتسعد ديما في خام سنة كيس الخدمة سنقر ثم مرة خاطر يحرام يتزنان لن يعيفان يتمثل تفقد داخل كخامن نسمات تفقد داخل كخامن نسن شمن ويدي لان فراك شغل غير الخامن دير هيفا يسعان ماشي اللي يفروا يسعان قرقاز داخل قبل الراقي ولكن الصوبات حي باقي غير الله ولاش حاجه بحال هذه يزان قلنا داخلني يقطع عقيدك دوني تصب سيدي ربي غير فدي يسوي الا قطع كورس قروه الضعيف سلموا الحيف مثل لا غورك السعايه قرن الوقت السيف يتنقلب خفيف ديال الدنيا يشبان ثلاثه هان تصفر يفكش داكتي في لاطريكو كيتبان لها لاطريكو يتبان لها ما خدم دي باطي لاطريكو يتبان لها من كل ولاد السيسي تراجل اذا نيت مثلا اذا خرب ويدك مره يتخيف نين ديال ربي خدم وين يحرم سيدي ربي يقد عقيم بلا مثنيين في عالم اما تصلي الزكاه الصوم ديال الحج ورثنا في عالم ما قلت كان اي تشخيصات كيدير دليل خطر دليل دائما القديرين السيد ربي قال لي قال ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر فصلي اكيد انهما في الفعايل ندير اكو فين يحرم برك اكيد انهم في الناس تظل تعيش تشد كنج داخل الحياه يمينك اين دحل دارا ما تشينيش اين تقدر ستيديك ما تشينيش دي تيديستيك غير برا ما تشينيش انت فوق الحريه ديك تبان الحريه غير النظام اذا فصليت اكيد الهو فين ندير اكيد وخر فين ندير هذا ما كتف تظل تشوخر لك فين ندير بيا مره تخر ان شاء الله غير مره وتخدم دارك كامل كاينه فصليت تسكين غادي سمكتين افريد ربي غادي سمكتين في حياه الحرام واقم الصلاه لذكري إذا قاس سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى أي ندير هذا استبعاده يقال صلى الله عليه وسلم من لم تنهاه صلاته عن الفحشاء والمنكر فلا صلاة له ممكن تنهى صلاتك في الفعيلة قدروا ذلك كن ديني كامل حسب فصلاتك ذي عتاف كان يشيرنا ربي كيف بوريين دي تذكر تقرويه الصيام
الذي قال صلى الله عليه وسلم ليس الصيام عن الأكل والشرب وإنما الصيام عن اللغو والرفث. الصيام إلا ماشي في الماكلة وكنت سيتي في دي في كاربيا إلا دي في فقط ماشي في الماكلة تسيت فقط في الدفكة إلا دفكة أفودي تفغال البلاد الجميل العبد خطر الوجن إيريا وين العبد غير جهنم ما دير السيس ما ذاك اللي يفغال سفوس كجنا ما قد كان ليس الصيام عن الأكل والشرب فقط وإنما الصيام عن اللغو والرفث. يقال الرسول صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة فإن يدع طعامه وشربه. مثل خضراني يكذب مثل خضراني يخدع مثل خضراني تكرر مثل خضراني الغيبة مثل خضراني النميمة وتتصدرت للشام وتعقضر الودين وتسخنضر الأمانات وتقلر المنحان وتسمقيضر الحرام وتكتر يعبد فيه وتسفوتي ذي عبد الفير وتكتر مكانت الشمس المدن وتكتر مكانت أدخل يلعب أي من دير ما يفقك مركفة ما ذاك اللي تخرر كل بلاتك يعني ربي رازي يعني ربي فعل الصيام اللي كيرو خلاص خسر كيف مثلا أتشرح على الحج هذا الحج الخذانة ذكرنا كاين الفقراء المساكين كامل أثنت سوالات تسلي بس الإحرام الدوار داخل الكعبة جعلنا أذامين ربي. النبي صلى الله عليه وسلم كيدينا من حج بمال حرام ووضع رجله على الركب وقال لبيك اللهم لبيك يقال له لا لبيك ولا سعديك حجك مردود عليك. الذي قال صلى الله عليه وسلم ونادي حجتي يذهب من الحرام أذي يرين أذي يرفدي ما ليس أذي يركب ما ليس بساك اللي دار نيش تقول خيرني عزيزا مثلا أول محرم اللي قالوا نروح على الدين أول محرم الزيارة قول خيرني يقدس سيد ربنا الخالق سبحانه وتعالى قول خيرني عزيزا اللي مكة المكرمة المدينة المنورة إذا ما ليس بساك اللي دار نيش الدين هذا شو أزدين لا أنسى أنشر سيد ربنا سيني لبيك اللهم لبيك ولكن سيد ربنا ولكن أزديني لا لبيك ولا سعديك حجك مردود عليك وكي حواج لهم كان الحج مفضول ماشي سيدري من الحياة يدروحها ماشي سيدري من الحياة يدروحها بقي كان خاطر ديني واش اللي يدي في ربي باش ندير الصباح باش نتبع يحيى الاخر يحرم فصابيت باش نتبع يحيى غتسمكتي غنتبع يحيى الاخر يحرم الصيام رمضان باش انا يفكا في ضربي باش نتبع يحيى الاخر يحرم الحج انا اروح اغدي سمكتي نتبع يحيى الاخر يحرم ولكن ماذا قال لازم نكون نتبع نحرم سلام شنو يغاش سوان الشراب سوان الخمر داخل الشرطه تزاليت حكى المصلين دي حكى لك ومثل الفعال نرد الدرارة يغير الحرام يغير يحيي إذا ذا المرة قول الشراب لبردان الشراب هات ما خاصنا نحدد السلالة الراشي أمان أدي خبايون دير ميزان المدى الوحدة ما يقول الشيخ يحدد الزهر أدي يكون أدي تشيل من الدراري الفقراء العباد هات بالك لا الوادي يجزون فرا لا الوادي وساعة تسير قيمت تسير دري من الإنسان هذا حد الدوار ديال الكعبة هذا يطوف ديال الكعبة يطوف ديال أنيذا ويعني يرى يونس مراد يعمل شيء لربي يخادعون الله وهو خادعهم إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا قال أنا خدع سيد ربي خاصة ديالو يزمر هذه خدع سيد ربي تشاف دقيقا يزرع الفعيلات خضر ولا ثاني خليها عادي أتشفر في الناس لا تقض لا تقواس وزمر أتشفر في الناس إذن مثلا أوي ذاك يكتب عنا بريد دينك شهدا لا إله إلا الله محمد رسول الله قد يعقيب العبد باللي ساعة كنت في بنادم زمرز داس دي عايت ما يتبعين ديال ربي سي حقا ازدس كلش دار الربح كلش دي خير كلشي دي هنا ولكن دلامنا ولكن ماذا قلنا نكون نخدم ينوني هذا تسمى قدر الفعايل ندير نخدم 2 سيم يسعى سين لا 30 قرحانا لا ثم الفعل اللي نخدم هكني اتي حسب ربي في الناس ولا ثم تنسلم تنيك شوها كني شوها تنسيمت ولا لا غادي نسلم غادي دي تسمى قاي
كاين يفوي دي تفغن ديال الجماعه يفوي ذاك يتظلم نكي خدم غيرك وخدم غيرك كما قلت الوي ذاك هنا اذن الشوفوني غاشي ما في دينا تسوخر العباده في فريد الدين اذن وزر الضلال ووزر الاضلال كاين مون خدم هذه حياي مون في على فريد الحياي ماذا لو نخدم هذا شويه ديوم سيدي ربي ديوم النبي صلى الله عليه وسلم نخول فيه ولا تنفعل تصلي النوم وتنفعل الصيام وتنفعل الحج النوم أغدي ربنا وغريديس أرضا جميلا أغجع ربي من الذين استمعوا القول فاتبعوا أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم الألباب وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.